وبعد طول انتظار لأول مرة فيفو بتنزل بجهاز جديد بيشيل اسم FE وهو ال V70 FE. ومش بس الاسم اختلف وبقى جديد، لا فيفو طورت في الفئة دي وغيرت الشكل والتصميم والمواصفات وحسنت حاجات كتيرة في الفئة السعرية دي. تعالوا بينا مع بعض نتكلم ونشوف ايه التطويرات والتحديثات اللي فيفو عملتها وقدمتها في الجهاز ده. وقبل ما نبدأ حابب أعرفك إن ال FE ده يعتبر ده تحديث جديد، وفيفو طورت وغيرت في الاسم. بدل اسم اللايت بقى FE. السنة اللي فاتت كان نزل ال V60 و V60 لايت، السنة دي اختلف المسمى، بدل ما هو لايت بقى FE. فالسنة دي عندنا ال V70 وال V70 FE. تعالوا بينا نتكلم مع بعض عن الجهاز، وأول حاجة هنبدأ بيها هي التصميم. الجهاز هنا الظهر جاي من البلاستيك والفريم جاي من البلاستيك، لكن انت لو مسكت الجهاز هتحس ان الجهاز معمول بخامات قوية وخامات محترمة، وممكن تتردد وتفتكر ان الظهر من الازاز، وده نتيجة ان الخامات اللي استخدمتها فيفو من البلاستيك خامات بريميوم. هتحس ان الجهاز فخم. بالاضافة للخامات اللي اتكلمنا عنها، فيفو كبرت حجم الجهاز لانه جاي بمقاس 6.83 من 100 انش، عكس الفي 60 لايت اللي كان جاي بمقاس اصغر شوية. ومن ضمن الاختلافات تصميم الكاميرات اللي اختلف هنا عن الفي 60 لايت، والكاميرتين هنا جايين في اطار، وجاي معاهم تحت الكاميرتين الاورا لايت اللي بتميز اجهزة فيفو. اما الجزء العلوي للجهاز جاي بمايك عازل للضوضاء ومستشعر الاي ار وستيريو سبيكر. اما الجزء السفلي للجهاز برضو جاي فيه ستيريو سبيكر ومكان الشرايح، وللعلم الجهاز بدعم شريحتين ومفيش مكان لكارت ميموري. الجهاز جاي بوزن 200 جرام، اما السمك جاي 7.6 مللي، وباعلى معايير حمايه الاي بي 68 والاي بي 69. ومعايير الحمايه هنا اتطورت عن اصدار الفي 60 لايت، لانها في الفي 60 لايت كانت جايه اي بي 65. وعشان فيفو وفرت لك معايير حمايه قويه، ضافت لك في الجهاز ميزه الاندر ووتر اللي هتقدر بيها تصور بالجهاز تحت الميه. الجهاز جاي بمقاس 6.82 من 100 انش بشاشه اموليد 1.5K بتدعم ال HDR 10 بلس 120 هرتز. والشاشه هنا تعتبر من نقط القوه للجهاز، مش علشان الوانها الكويسه والسطوع بتاعها اللي بيوصل تحت اشعه الشمس 1900 نتس، والرقم ده للعلم اختلف وبقى اعلى من اصدار الفي 60 لايت اللي قبل كده. عندك كمان الحواف اللي بقت اقل هنا في الجهاز، وهتقدر ان انت تستمتع بيها بمشاهده اي محتوى، والجهاز هيديلك احساس وانطباع ان انت شايل جهاز فئه سعريه اعلى، وده نتيجه للالوان المشبعه والقويه مع الحواف القليله. هيديلك تجربه مشاهده كويسه سواء في الالعاب او في التصفح او في الجيمز. والبصمه هنا جايه تحت الشاشه وادائها يعتبر معقول. مش هقولك ادائها صاروخي لان انا كنت بستخدم في نفس الوقت الجهاز الفي 70، وطبعا حسيت ان في فرق ما بين الفي 70 والفي 70 FE في البصمه، لان الفي 70 زي ما قلنا كان جاي بالاصدار الثاني من الالتراسونيك. ومع متعه تجربه الشاشه اللي هيكمل التجربه دي، ان الجهاز جاي بستيريو سبيكر صوته عالي ونقي بيوصل لحد 200%. اما بالنسبه للشبكات سواء المكالمات والواي فاي، مهما كان المكان اللي انت فيه شبكته ضعيفة، الجهاز هيديلك اداء مميز وهتقدر تعتمد عليه في اصعب الظروف. نيجي بقى للبروسيسور. الجهاز هنا جاي بمعالج ميديا تك دايمنسيتي 7360 تيربو اللي بيقدم اداء قوي جدا. وللعلم البروسيسور ده نفس البروسيسور اللي كان موجود في الفي 60 لايت، ومع تجربتي للبروسيسور ده في الفي 60 لايت كان اداني اداء كويس جدا في الالعاب. يعتبر ان هو مش بروسيسور موجه للناس الجيمرز، لكن في الالعاب كان سد معايا واداني اداء مميز. وفي الاستخدامات العاديه وفتح التطبيقات كان الجهاز معايا سلس جدا، وده برضو اللي انا حسيته هنا في الفي 70 الاف اي، واللي هيساعد الكلام ده في الفي 70 اف اي، وهيدي لك تجربه مميزه نسبيا وتجربه محسنه بنسبه بتوصل لحد 50%. ذاكره التخزين اليو اف اس 3.1 مع واجهه فيفو المميزه اوريجين او اس 6 المبنيه على اندرويد
16. وللعلم فيفو بتوعد ب4 سنين تحديثات للاندرويد و6 سنين تحديثات امنيه، وكل ده مع تحديث الرامات اللي بقت DDR5. وبالنسبه للالعاب في لعبه زي بابجي الجهاز هتقدر تلعب بيه على 60 فريم، وللعلم الرقم ده هو نفس الرقم اللي موجود في الفي 70. ونروح مع بعض للكاميرات اللي فيها تحديث كبير عن الفي 60 لايت اللي كان برضو مقدم اداء كويس وكان ليا تجربه مثاليه فيه. التجربه دي اتطورت واتحسنت بشكل كبير، والجهاز جاي هنا بكاميرا اساسيه 200 ميجا بكسل بفتحه عدسه 1.9 بمثبت بصري OIS بسنسور من سامسونج HP5، وكاميرا 8 ميجا بكسل للالترا وايد بفتحة عدسة 2.2، وكاميرا سيلفي 32 ميجا بكسل. وعندك في البورتريه كذا عدسة هتقدر تستخدمهم عشان تختار الوضع والصورة اللي انت عايزها، وعندك عدسة 23 و35 و50 و85. ده غير ان عندك مجموعة من الفلاتر كتير مديها لك فيفو تقدر تستخدمها عشان تلعب في الصور بالشكل اللي انت عايزه وتطلعها باحسن جودة. اما في تصوير الفيديو هتقدر تصور 1080 على 30 و60 فريم، لكن في وضع ال 4K هتصور ب 30 فريم بس. ونفس الكلام في الكاميرا الامامية هتقدر تصور فيديو لحد 4K 30 فريم. ودي تجربة للفيديو على 4K 30 فريم. تعالوا نشوف كده الثبات وصوت المايك اخباره ايه. يعني انا شايف كادر الفيديو والالوان والتشبع يعتبر معقول، وصوت المايك غالبا صوته كويس جدا. انا جربت تجربة قبل الفيديو ده، انا الصوت بصراحة عجبني، لكن برضو انا هسيب لكم وهسيبكم انتوا اللي تحكموا التجربة. تقولي تحت في الكومنتات ايه رأيكم في صوت الفيديو وصوت المايك على الفي 70 FE. الجهاز طبعا بيدعم ال NFC وما بيدعمش الاي سيم، وكنت اتمنى ان الجهاز النهارده خاصة في الفئة السعرية بتاعته ان هو يدعم الاي سيم، ودي نقطة انا حابب ان فيفو تهتم بيها الفترة اللي جاية. اما البطارية كان ليها نصيب في التطوير اللي حصل، وبقت 7000 ملي امبير بدل من 6500 اللي كانوا موجودين في الفي 60 لايت. وعايز اقول لك ان بطاريات فيفو بتقدم اداء ممتاز جدا، والفي 60 لايت انا البطاريه معايا في تجربه عنيفه كنت يعني بتحايل عليها ان هي كانت تخلص وبرده ما كانش فيه فايده. فهنا عايز اقول لك ان البطاريه تعتبر نقطه قوه كبيره جدا في الجهاز، وكل الناس اللي كانوا استخدموا الفي 60 لايت كانوا عارفين الكلام ده، وكان ليهم تجربة قوية وتجربة كويسة ومثالية في استخدام البطارية في الظروف الشاقة. وعشان تجربة البطارية تكمل، فيفو جايبه لك شاحن 90 واط، وبرده ده انا عايز اقول لك انه كان نفس الشاحن الموجود في الفي 60 لايت، ودي سرعة عالية جدا وهيقدر يفول الموبايل من 0 لحد 100% في 55 دقيقة بس. وبجنب الشاحن اللي جاي معاك جوه العلبة، فيفو جايبه لك كفر شفاف سيليكون هدية جوه محتويات علبة الجهاز. الجهاز طبعا صنع في مصر، زيرو ضريبة، ومتوفر بنسختين، نسخة 8 256 ونسخة 12 256. بتمنى اكون ما طولتش عليكم، واتمنى اكتر ان احنا نكون استفدنا من الفيديو. وقبل ما تقفل ما تنساش اللايك الجميل عشان يوصلك كل جديد، ولو ليك اي استفسار سيبولي تحت في الكومنت وهرد عليك. كان معاكم احمد قويدر، واشوفكم في فيديوهات تانية كتير. سلام.